وهي 12 قاوني ناعسة. قال لي السيد دخل عندي ولد اختي قال لي راه خالي راه وقع عنده شي حاجه في الباصه، راه واقع طيح شي حد ولا شنو. ملي دابا تمينا جايين تا فتنا شويه لربعه قال لك ودي راه ميتين بخمسه. دابا جينا لقينا داكشي ما عرفنا باش كيفاش داكشي. كان من الصعب تسجيل المزيد من الشهادات مع شهود عيان أو أفراد الأسرة. السيد خالد وبعد التقاطه بعض الأنفاس يكمل لنا ما شاهده بأم عينه. دابا ملي سولنا الدريه مرت ولدو قالت لك اودي راه مرتو اللي مشات طلعت هي الاولى عادت تبعها ولدها عادت تبعها راجلها عادت تلاحت بنتها عتقوها وتقطع بها التيو ولا ترجعت للماء. قلت هذاك اللي كان كيطلع فيها تا هو مسكين زلق وطاح ما بقى صابو كيديروا لي. في الرواية الرسمية الأم كانت تقوم بعمل روتيني في جنبات السهريج الذي كان مملوءا بالماء الذي يستعمل في سقي الحقل الفلاحي المملوك للأسرة. الأم سقطت، الأب تدخل من أجل الإنقاذ، محاولة باءت بالفشل. بعد ذلك تدخل الابن بدوره فشل، وتباعا تدخلت الابنة قبل أن يحاول بدوره الابن الجيران. الخمسة ماتوا غرقا. السهريج المليء بالماء مليء أيضا في قعره بالوحل والطمي. بعد انتشال الجثث من قبل فرق الوقاية المدنية تم نقلها إلى مصلحة حفظ الموتى. هنا سنلتقي بعم الشاب ياسين الضحية الخامسة. سمعوا الغوت هذوك عندنا حنا قحيت قراب لهم بواحد 200 متر دوك ولاد خويا مشاو كيجريو. مشى الدري ياسين هو الاول بقى ينقد زعما شي حاجه تلاح ما ساعدوش الحظ مسكين مشى. وهذا الشيء اللي كاين. وعقبو اخرين مشاو راهم منعوا كانوا جوج اخرين تما هكذا ولكن